السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديال إرسي على الموقع www.exomaroc.com بالنسبة للشارج، بالنسبة للحالة ديال لاشارج ديال كوندونساتور. ألوغ اليوم غادي نشوفوا جميع الإيكواسيون، 4 إيكواسيون اللي كاينين ديفيرونسييل اللي كاينين في إرس. ألوغ أون فونكسيون ديال لا طونسيون أو بورن دو كوندونساتور et la charge Q, I le courant, ER, voyez la tension au bord de résistance. Alors, كما كنلاحظوا أول حاجة كيكون عندنا الشكل على هذا الشكل هذا، كيكون عندنا واحد الجينيراتور، كيكون عندنا واحد الريزيستانس، كيكون عندنا واحد الكوندونساتور. هنايا هذا الجينيراتور كيعطينا واحد الكورون إي، هذا الكورون إي هو اللي كيدير العملية ديال لا شارج ديال الكوندونساتور. دابا حنايا كنشارجيو الكوندونساتور. الوغ غنديرو اول حاجه ليكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون ديال او سي، هذه خدمناها وشفنا الحل كيفاش كنلقاوها. الوغ غندير واحد الرابيل في ساعه صافي. اللي ما شافهاش يمشي يشوفها في الفيديوهات الفاتين. اول حاجه كنطبقوا لا لوا دو ماي او لا لوا دو اديتيفيتي دو طونسيون صافي. الوغ شنو كتساوي لنا هاد لا لوا دو اديتيفيتي دو طونسيون؟ كتقول لنا ان E كتساوي لنا E C plus R، أو لا لوا دو ماي كتقول لنا أن E C plus E R كتساوي لنا E، نفس الحاجة. دونك سي بيان. دونك أول حاجة كنبداو بهادي بالنسبة لإيكواسيون الأولى جوج ثلاثة أربعة، كلشي كنبداو بلا لوا دو أديتيفيتي دو طونسيون صافي. E C plus E R كتساوي لنا E. دونك أول حاجة باش نجبدو ليكواسيون ديفيرونسييل أون فونكسيون دو E C خاصنا نفهمو شكون هي ليكواسيون ديفيرونسييل. ليكواسيون ديفيرونسييل وهي واحد الغولاسيون ما بين F، واحد الغولاسيون لينيير ما بين F اي دي دو F على دي دو T صافي. هذه هي ليكواسيون ديفيرونسييل أون فونكسيون دو F. دابا حنا بغينا نشوفو أون فونكسيون دو E C، يعني الغولاسيون لينيير ما بين E C اي دي دو E C على دي T، واحد الغولاسيون كتجمعهم بجوج لينيير كما كنشوفوا. هذه غولاسيون ها هي دي دو E C بلس واحد على ار E C، ها هي. دونك هذه كتسمى لو ايكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون دو E C. سي بيان. دابا نشوفوا كيفاش كنحددو. اول حاجه كنلاحظوا في لا لوا دو اديتيفيتي دو طونسيون اننا لقينا E C. دونك بقى لنا دابا المشكله في كيفاش غنلقاو دي دو E C على دي دو T. بكل سهوله كنخليو هاد الابار هاد دي دو E C لأننا بغيناها. دونك كنبداو ب E R. الوغ E R باش كتفكركم في E R لا لوا دو اوم، سي بيان. دونك لا لوا هنايا لا لوا دو اوم. اش كتقول لنا هاد لا لوا دو اوم؟ لا لوا دو اوم الا جينا نشوفو لا لوا دو اوم شنو كتساوي لنا؟ كتقول لنا ان E R كتساوي لنا R في I. دونك هادي كلكم عارفينها. دونك سي بيان R في I، ولكن حنايا باغيين حنا دي دو E C على دي دو T صافي. كاينه واحد الغولاسيون كتقول واحد الغولاسيون قلنا A I كتساوي لنا C دي دو E C على دي دو T. هادو خاصكم تكونوا حافظينهم. كاين واحد 3 غولاسيون ولا 4 غولاسيون خاصكم حافظينهم. دونك فإن E R اش تولي لنا؟ كتساوي لنا R في I بلاص اي نروبلاسيوها ب سي دي دو سي على دي دو تي، يعني نروبلاسيوها ب سي دي دو سي على دي دو تي. سي بيان. الوغ دونك عندنا او سي ها هي. حنا دابا امبليكينا نديروها هنايا باش يكون داكشي بروفيسيونيل. امبليكينا المعادله كتكملها. دونك او سي كنعاودوها هنايا ها هي او سي بلس بلاص او ار كنحطو هاد اللغات الكونديسيون اللي لقينا هنايا هي ار سي فوا دي دو E C على دي دو T إيكال ما نساوش E. دونك هادي كتسمى ليكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون دو E C. علاش؟ لأن كاينه واحد الغولاسيون لينيير ما بين E C و دي دو E C على دي دو T. سي بيان. هادي غولاسيون. دونك اشنو كنديرو؟ نقدرو نخليوها هكا سي بيان، راه ايكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون E C. ونقدروا نديروها بحال هكا. شنو كنديرو؟ كنقسمو على ار سي. دونك
نقدروا اننا نقسموا على ار سي. الا قسمنا كلشي على ار سي دونك غنقسموا هذه كامله على اس سي، نقسموا هذه على ار سي، ونقسموا هذه على ار سي، وهذه نقسموها على ار سي. يعني الغولاسيون ما يوقع لها والو صافي. الا قسمتي هنا على ار سي وهنا على ار سي غتبقى هذه كتساوي هذه لان قسمتي في نفس العدد فهمتي. دونك اش غتعطينا؟ غتعطينا الا مشات غتمشي هذه مع هذه غتعطينا دي دو اس سي على دي دو تي بلوس اس سي واحد على ار سي اس سي بحال هكا، واحد على ار سي اس سي كتساوي لنا على ار سي. ها هي المعادله اللي قلنا لي ايكواسيون ديفيرونسي ان فونكسيون دو اس سي. سي بيان. ثاني حاجه نقدروا اننا بلاصه ار سي نعوضوها بطو لان كنعرفوا ان ار سي كتساوي لنا طو. نقدروا نديروا هنا طو كاينش مشكل صافي. الا قالك مونطري انها كتساوي هذه حيت تلقى هذه عوض ار سي بطو. سي بيان. دونك حنا شفنا كيفاش كنلقاو لي ايكواسيون ديفيرونسييل ان فونكسيون دو اس سي. دونك الحل سوليسيون سي سامبلومون سوليسيون كنقولوا ان اس سي كنبداو اس سي كيفاش كيكتب السوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسييل. سوليسيون ديكواسيون ديفيرونسييل دوردر 2 دوردر 1 دو بروميير اوردر. كيفاش كيكتب على الشكل هذا؟ كيكتب على شكل ا اكسبونونسيال موان الفا دو تي بلس بي صافي. انت كتلقى ا و الفا و بي. شوف باش تلقى ا و الفا و بي رجعوا لي فيديوهات الفايتين اللي ما شافش الكول الفايتين مشي شوفهم كيفاش كنجبدوا ا و الفا بي. شي سامبلومون كتحسب الاشتقاق ديال هذا وكتعوضهم في هذه الايكواسيون هذه كتلقى واحد المعادله انها خاصها باش تكون صحيحه انها خاص تكون هذه كتساوي صفر هذه كتساوي وكتلقى الفا و بي. باش تلقى ا كتقول في اللحظه تي ايكال زيرو اكسيتيرا. داكشي راه شرحناه صافي هي باش ما نطولوش الكل. دونك حيت كتخدم داكشي قلنا كتلقى ان او سي هادشي راه درناه في الحصص الفايته كيساوي او عامل على واحد ناقص اكسبونونسيال ناقص تي على طو. سي بيان. هذا هو الحل. سي بيان. الوغ حنا لقينا الحل. هذا الحل هذا هو كنعتمدوا عليه باش اننا كنرسموا هذا الشكل هذا. دونك شكون كنديروا؟ كنقولوا ان في اللحظه تي ايكال زيرو او سي شحال غادي يساوي لنا؟ يعني فيما لقينا تي نعوضوها بالزيرو صافي. او سي كيساوي لنا او عامل على واحد ناقص اكسبونونسيال صفر على طو صفر صفر. اكسبونونسيال صفر كيساوي لنا واحد. شي راه شرحنا واحد ناقص واحد هادشي كامل غيمشي لنا للزيرو. دونك في اللحظه تي الا جينا نرسمو في اللحظه تي كتساوي لنا صفر او سي كيساوي لنا يعني كيبدا من هنا فاهم. نشوفو في اللحظه تي كتساوي لنا في لانفيني. في اللحظه تي ايكال بلس لانفيني انفير نديرو هكا انفير لانفيني ماشي ايكال ماشي ايكال انفير بلس لانفيني تؤول الى بلس لانفيني صافي. الا كانت تي كتمشي بلس لانفيني يعني ان او سي شكون غادي يساوي لنا؟ غادي يساوي لنا او عامل على واحد ناقص اكسبونونسيال ناقص هنا تي غادي يمشي لنا لانفيني. الا عوضنا تعطينا هنايا بلس لانفيني يعني الا عوضنا هنايا بلاص تي عوضناها بلس لانفيني تعطينا بلس لانفيني على طو. بلس لانفيني على طو هي بلس لانفيني ولكن بلس لانفيني في هذا الناقص غتعطيك موان لانفيني صافي. اكسبونونسيال موان لانفيني كيعطينا زيرو. هذا كيمشي للزيرو صافي. يعني ان الا مشى للزيرو غتبقى لنا الهدف هذا يعني ان كتساوي لنا يعني او سي كتساوي لنا الا جينا هنايا درنا يعني غتمشي بحال هاد الطريقه هادي وفي البلس لانفيني غتكون كتمشي هكا هادي غندير بلس ماشي البلس لانفيني كتكون كتساوي لنا ها هو الرسم كيفاش رسمناه. سي بيان. قلنا اننا كيفاش كنحددو طو. كيفاش كنحددو؟ كاين دو ميثود. الميثود الاولى وهي كنرسمو الطونجون ديال هذا ها هي طو. دونك كيقاطع مع هذا الخط هذا اللي كيمشي ل كننزلوه هنايا هذه هي كتسمى طو. هذه هي الحاله الاولى. الحاله الثانيه وهي في هذا البوان هنايا كيكون عندنا 0.73 هذه بيناها علاش كيفاش اننا كنديرو 0.73 في كتكون عندنا في المعطيات كنضربو 0.73 تعطينا هذا البوان هذا صافي. هذا البوان كنديرو الاسقاط هنا كتجي في هذا الشكل هذا ماشي في الطونجون. شحال من واحد كيدير الاسقاط في الطونجون؟ لا في هذا الشكل هذا اللي رسمنا ديال لا شارج. دونك كديروا الاسقاط كيجي في هذا البوان كديروا الاسقاط كتلقاطو. دونك هذه الميثود الجوجه. الميثود الثالثه وهي ميثود دو كالكول هادشي راه شرحناه. دونك طو
كتساوي لنا ار في سي. كي يكون عاطيك ار وكيكون عاطيك سي كتضربهم بجوج كتلقى طو بكل سهوله. سي بيان. الوغ هنايا دابا فهمنا ليكواسيون ديفيرونسيال اون او سي. دابا نشوفو ايكواسيون ديفيرونسيال اون كيو لا شارج. صافي. الوغ لا شارج كيو نشوفو كيفاش اننا غادي نلقاوها. دونك نحيو هاد هادي. سي بيان. شوف كاين جوج طرق باش تلقاوها. الطريقه الاولى وهي اذا كان في التمرين عطاك تحسب لي ايكواسيون ديفيرونسيال او سي وقال لك دو دوير يستنتج كيو. دونك انت خدمتي لقيتي هادي، نديرو حنا اكزومبل، لقيتي هاد الايكواسيون هادي، لقيتي دي دو او سي على دي دو تي في التمرين الاول بلس واحد على ار سي او سي ايكال او على ار سي. دونك سي بيان. انت في التمرين الاول لقيتي هذا، التمرين الجاي واش قالك دو دوير يستنتج المعادله ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو كيو. هنايا ماشي تعاود له من الاول لا ريلاتيفيتي طاق لا، من هنا اللي كتلقاها كنعرفوا ان هنايا ملي كنقولوا اون ا كنعرفوا ان شكون هي العلاقه ما بين او سي و كيو. كنعرفوا ان كيو كتساوي لنا سي في او سي. كاينه ولا ما كايناش؟ دونك هنايا غادي نضربوا هاد الطرف غنضربوه في سي وهاد الطرف نضربوه في سي. صافي باش نلقاو حنا كيو. دونك غادي نضربوه في سي، نديرو هكا هادي ها هي، غنضربو هذا في سي. دونك هاد الطرف غنضربوه في سي، هذا كاملو غنضربوه في سي. حنا ضربناه في سي. صافي دي دو او سي على دي دو تي زائد واحد على ار سي في او سي. صافي كيساوي لنا او على ار سي، حتى هذا غنضربوه في سي. صافي حنا علاش ضربناه في سي خصك تكون فاهم ماشي حافظ. علاش ضربنا هذا في سي؟ لان عندنا بدالات او سي وغنضربوها في سي باش نلقاوها بدالات كيو. صافي هاد السي غادي ننشروها. دونك الا حيدنا هاد الاقواس هاد السي تضرب هنا وتضرب هنا ياك. الا حيدنا هاد الاقواس هذا هاد السي غتضرب هنايا فوا سي. صافي وهاد السي غتضرب هنايا فوا سي. سي بيان. وهاد السي غتضرب هنايا سي بيان. هاد السي مع هاد السي تمشي سي بيان. هاد السي مع هاد السي تمشي مزيان. سي هاد السي هادي كونستونت، هاد السي كنعرفوها انها كونستونت. سي بيان. هاد السي راه كونستونت. سي بيان. لو كاباسيتي دو كوندونساتور اي كونستونت ثابته. دونك الكونستونت في الاشتقاق كيدخل عندنا ك دي دو اف على دي دو تي. هاد كا سي ان كونستونت راه كتساوي لنا دي دو كا اف على دي دو تي. علاش؟ لان الكونستونت الاشتقاق ديالو كيبقى كونستونت ثابت، راه الاشتقاق ديالو زيرو. دونك حنا درتي لا فولاسيون ديال الاشتقاق. الا درتي الا كنتو عاقلين كنا كنقولوا ك في اف، الاشتقاق ديال هادي كيساوي لنا ك في اف. صافي هادكا كنخرجوها وكنديرو الاشتقاق ديال اف لان ك كونستونت. داكشي اللي درنا. دونك هادكا نقدروا ندخلوها. سيري محيوهاش شي سامبل ديال رياضيات سي سامبلومون. الوغ هادي غندخلوها. دونك غندخلو هادي هنايا، نحيوها هنا ندخلوها هنا باش مابقاش نطولو. سي في اس. دونك اش غتولي لنا هنايا؟ سي في اس اش كيتساوي لنا كيو، يعني عطاتينا دي دو كيو على دي دو تي بلس لا شوف هنايا ما خصناش نختزلو بالسي، بلا ما نختزلو بها. علاش؟ لان اصلا حنا بغينا كيو بلا ما نختزلو بها. دونك بلا ما نختزلو بها تعطينا هنا واحد على ار سي. علاش ما اختزلناش بها هنايا؟ لان هادي غتعطينا كتساوي لنا كيو. حنا بغينا كيو، الا اختزلنا عاوتاني راه بحال ما درنا والو. كيو ايكال او هنا ضروري نختزلو لان محتاجين كيو هنايا. هنايا لا كما كنلاحظوا حنا لقينا الايكواسيون ديفيرونسيال. صافي الوغ حنا لقيناها. دونك هنا الا قالك اون دو استنتج، الا خدمتي هادي قالك استنتج، تصور انه ما قالكش في الاكسبريسيون الاول عطيني ايكواسيون ديفيرونسيال او سي، قالك اون ديريكتومون، قالك نيت في السؤال الاول عطيني ايكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو كيو.
هنايا عاوتاني خاص تطبق لا لوا دو اتيفيتي دو كونتونسيون او اكسيتيرا حتى تلقاها. الوغ نمشيو لهادي. الوغ حنا شنو خاصنا هنايا؟ حنا خاصنا كيما قلنا ليكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون دو كي. دونك خاصنا واحد لا ريلاسيون لينيير ما بين لي شاق ديال كيو و كيو. دونك سي بيان. الوغ اش غنديرو؟ شوف معايا هاد او سي غادي نقلبو غادي نخدمو بها وغادي نلقاوها بدلالات كيو. ياك غير حتى نفس القضيه نلقاوها اون فونكسيون دو كيو، نلقاوها بدلالات كيو ونجيو ونشوفو شنو غادي يعطيونا. دونك سي بيان. الوغ اول حاجه غنطبقو بالنسبه ل ار لا لوا دو اوم. راه ساهل لا لوا هنايا لا لوا دو اوم. اش كتقول لنا لا لوا دو اوم؟ لا لوا دو اوم كتقولك ان ار كيساوي لنا ار في اي. دونك حنا بغينا ار بدالات كيو افيك اي كتساوي لنا دي دو كي على دي دو تي. صافي سي بيان. بلاصه هاد اي كاينه دي دو كي، دونك هاد دي دو كي غنبلاصيوها هنايا. دونك غنلقاو ار كيساوي لنا ار في دي دو كي على دي دو تي. حنا لقينا الاولى، لقينا ار بدلالة كيو. صافي. دابا نحاولو ان نلقاو او سي حتى هي بدلالة كيو. دونك يلا اشنو ندير؟ كنعرفو ان باش نلقاو او سي بدلالة كيو كنعرفو ان كيو كتساوي لنا سي في او سي. كنعرفو اون ا كيو كتساوي لنا سي في او سي. ياك بعدا حنا بغينا نلقاو او سي بدلالة كيو. دونك او سي كتساوي لنا الا هبطنا هاد سي هنايا غتلقى لنا كيو على سي. دونك سي بيان غنحتاجو هادي ونحتاجو هادي. احنا لقينا او ار بدلالة كيو او سي بدلالة كيو. دابا هادي نروبلاصيوها. دونك بلاصة او سي هاهي هادي امبليك نديرو امبليك هنايا. بلاصة او سي نعوضوها بكيو على سي، يعني كيو على سي زائد او ار. او ار بلاصتها نعوضوها ار ار دي دو كيو على دي دو تي كتساوي او تبقى لنا او. سي بيان. اشنو بغينا دابا حنا؟ بغينا حنا دي دو كيو تبقى بوحدها. صافي. يعني هاد ار نحيدوها. باش نحيدو هاد ار نقسمو كلشي على ار. دونك الا قسمنا كلشي على ار غتعطينا كيو غتعطينا واحد غنقسمو هنا على ار غتعطينا واحد على ار سي فوا كيو ياك زائد هادي راه تمشي مع ار هنا عطاتنا دي دو كيو على دي دو تي. دونك قسمنا هنا على ار هنا حتى هنا نقسمو على ار عطاتنا ار على ار. دونك ها هي الريلاسيون لقيناها. صافي. الوغ كاين اللي غادي يضرب في السي حتى هي راه ريلاسيون. دونك سي بيان. كاين اللي غادي يضرب حتى في السي. دونك هادي ريلاسيون اللي كاتبين هنايا. دونك كاين اللي غادي يضرب في السي. دونك من هنايا لهنا غادي يضرب في السي. دونك غادي يضرب كلشي في السي غتبقى لو كيو بلس ار سي على دي دو كيو على دي دو تي بلس سي او. صافي. حتى هادي كتسمى ريلاسيون وهادي حتى هي كتسمى لي ايكواسيون ديفيرونسيال. عفوا ليكواسيون ديفيرونسيال حتى هادي كتسمى ايكواسيون ديفيرونسيال. دونك حنا المهم هو انك تضبط المسائل ديالك. دونك حنا لقينا ايكواسيون ديفيرونسيال نحيوها. الوغ الحلات كيما العاده باش نلقاو الحل شي سامبلون. حنا نجيو اون ديريكتوم. شحال لقينا في الحل ديال الفوقاني او سي. او سي لقينا ان السوليسيون ديال او سي الا بغيتو عقل كاينه كيساوي او عامل على واحد ناقص اكسبونونسيال ناقص تي لا طو. كاينه ولا ما كايناش؟ صافي. باش نلقاو كيو شنو كنعرفو ان كيو كيساوي لنا سي او سي. دونك الا ضربنا هنا سي وضربنا الا ضربنا هنا سي غنضرب سي هنا في سي يعني هادشي كامل خاص نضربو في سي نضربو هادي في سي ساهي. دونك هنايا كما كنشوفو ان هاد سي في او سي اش كيساوي؟ سي في او سي كيساوي كيو كتساوي لنا سي او عامل على واحد ناقص اكسبونونسيال ناقص تي لا طو. دونك حنا لقينا سوليسيون الحل ديال كيو. صافي. دونك سي بيان. ها انت كيو كتساوي لنا سي او عامل على واحد ناقص تي لا طو. الوغ سي بيان. هادي
هاد سي او نقدروا اننا نقولوا انها كتساوي كيو ماكس. صافي، كيو ماكس هنا هادي سي او كاين اللي كيقول لها كيو ماكس. صافي، كيرمزوا لها كيو ماكس. وحتى هادي هنا راه او هنايا راه كتساوي لنا او سي ماكس. او هنايا كتساوي لنا او سي ماكس. هنا سي او كتساوي لنا كيو ماكس. فهمتي؟ الا كنحسب كيو ماكس راه هي سي او هنايا. دونك هنا اي ماكس ولا شوف هنا اي ماكس ولا نرجع حيت نوصلوا لها ونخدموها. دونك هنا نقدروا نعوضوها بكيو ماكس، يعني كيو كتساوي لنا كيو ماكس عامل على واحد ناقص اكسبونونسيال ناقص تي على طول. سي بيان. الوغ بالنسبه للشكل سي سامبلومون في اللحظه تي ايكال زيرو، في اللحظه تي كتساوي لنا صفر، كنلاحظوا ان كيو كيساوي لنا شحال كيساوي لنا كيساوي لنا سي على او عامل على واحد ناقص اكسبونونسيال صفر، لان تي نعوضها بصفر صفر، اكسبونونسيال صفر كتساوي لنا واحد مع واحد هي صفر، صفر في سي او هي صفر. يعني في اللحظة تي كتساوي صفر كتعطينا صفر، في اللحظة تي كتمشي لبلوس لانفيني كتعطينا كيو كتساوي لنا سي على او عامل على واحد ناقص اكسبونونسيال موان لانفيني. راه بينا لان بلوس لانفيني في الناقص تعطيك موان لانفيني، اكسبونونسيال موان لانفيني كتعطيك صفر، هادي في هادي تعطيك سي او يعني كيو ماكس. يعني نجيوها نرسمو الشكل ديالنا. هادي بدا في اللحظة تي كتبدا لنا في الصفر، ها هي بالنسبة لكيو هادي تي، هادي نسميوها هي سي او اللي كتساوي لنا كيو ماكس. دونك غادي يجي الشكل ديالها بحال هكا. دونك الصاد ديالها هنا سي بيان. باش تحددو دوسي سامبلومون اما بالمماس راه نفس الحاجه هكا، اما هكا مماس ونديرو الاسقاط هنايا ها هي طو، ولا كنضربوه في 0.36 0.63 عفوا 63 سي او ماشي سي او. كيكون عندك سي او كتضربوه في 0.63 وكيعطيك الاسقاط هنا وكيعطيك طو. هنا راه سي او ماشي او، راه كاين لو فرق. هنايا راه او سي ماكس كتساوي او، هنايا كيو ماكس كتساوي سي او. دونك سي بيان باش انكم ما بقاش تخربقوا المسائل ديالكم. الوغ نمشيو هادشي. الوغ نمشيو ايكواسيون ديفيرونسيال اخرى. ليكواسيون ديفيرونسيال الثانيه وهي ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو اي. سي بيان. حنا ديما قلنا كيفاش كنبداو بلا لوا دو اديفيتي دو طونسيون. بالنسبه لاي و او ار ديما اي و او ار كنديرو الاشتقاق. صافي، الاولين كنخدموهم عادي او سي كيساوي كذا او ار كنخدمو هكا، اما هاد الجوج كنديرو الاشتقاق ديال هذا. صافي. الوغ شنو قلنا؟ كنديرو الاشتقاق ديال هادشي، يعني كنديرو الاشتقاق ديال دي او سي على دي دو تي زائد دي دو او ار على دي دو تي. دونك هنايا كتساوي لنا شو معايا درنا الاشتقاق ديال هادو، خاصنا حتى هاد او نديرو له الاشتقاق دي دو او على دي دو تي. او كنعرفوه كونستونت، والاشتقاق ديال التابع شحال كيساوي صفر، يعني الاشتقاق ديال هذا صفر، يعني هادي كتساوي لنا صفر. سي بيان. الوغ نحيوها. دونك كتساوي صفر. ديما كنديرو هاد لا ميثود هادي بالنسبه لهادي وهادي ديما باش ما تخربقوش في ليكزام. ديما كنديرو الاشتقاق عاد كنخدمو. دونك هنا او سي الاشتقاق ديال او سي على اف كيساوي لنا صفر. سي بيان. دابا شنو كنديرو لا لوا دو اوم. كنعرفو بور هنايا بور لوا دو اوم اشنو عندنا في لوا دو اوم؟ عندنا او ال كتساوي لنا ار في اي. صافي. دونك دي دو او ار على دي دو تي شنو تساوي لنا هنا الموضوع هنايا؟ غتعطينا دي دو ار اي على دي دو تي. ياك هاد ار كونستونت كيخرج، يعني كتساوي لنا ار دي دو اي على دي دو تي. احنا لقينا دي دو. دابا خاصنا او سي. كيفاش غنلقاوها او سي؟ الا جيت تشوف هنايا كنعرفوا ان اي قلنا ا
هذه هي الغولاسيون اللي بغينا. هي هي هذه هي الغولاسيون الاولى. دابا نشوفوا بالنسبه لدي دو اس تي اس. يعني كنعرفوا ان اي كيساوي لنا سي في دي دو اس تي على دي دو تي، ياك بعدا؟ يعني ان دي دو اس تي على دي دو تي شحال كتساوي لنا؟ الا درنا هذه كتساوي لنا واحد على سي في اي. ها هي الغولاسيون الجوج. اشنو كنديرو؟ شو معنا كنديرو الاشتقاق الاول. دونك سي بيان كنقلبوا على هذا الاشتقاق هذا بدلاله اي. هاد دي دو اس لا دي تي بدلاله اي. ها حنا قلبنا دي دو اس لا دي بدلاله اي، ونفس الحاجه دي دو ار على دي تي بدلاله اي. دونك حنا لقيناهم اون فونكسيون دو اي فونكسيون دو اي. دابا كنجيو نعوضو في المعادله. عندنا دي اس كيساوي شحال؟ كيساوي لنا يعني المعادله تولي بلاص دي دو سي على دي دو تي نعوضوها بهاد القيمه هادي، غنعوضوها بواحد على سي اي بلس دي دو كي على دي دو تي نعوضوها بهاد القيمه هادي ار دي دو اي على دي دو تي كيساوي لنا زيرو. سي بيان. شنو غنديرو؟ غادي نقسمو كلشي على ار، كلشي نقسمو على ار. دونك هنا نقسمو على ار غتعطينا واحد على ار سي اي، هنا قسمنا على ار، وحتى هنا نقسمو على ار غتمشي مع ار غتبقى دي دو اي على دي دو تي، والسي نقسمو والصفر نقسمو على ار كتساوي لنا صفر. دونك ها هي ليكواسيون كما كنشوفو ديفيرونسييل اون فونكسيون دو اي. سي بيان. الوغ احنا لقينا ايكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون دو اي. سي سامبلومون هي الحل حتى هو بكل سهوله ساهل. الوغ باش نلقاو الحل شنو كنعرفوا ان الحل ديال اس سي كيساوي لنا ا عامل على واحد ناقص اكسبونونسيال ناقص تي على طو. الا درنا كنعرفوا شوف حنا كنعرفوا ان اي كتساوي لنا اي كتساوي لنا هنا راه كنخدموا اي كتساوي لنا ايش كتساوي لنا سي دي دو اس تي على دي دو تي. ياك سي دي دو اي سي دي دو اس تي على دي دو تي. دونك حنايا نحسبوا الاشتقاق ديال هذا ونضربوه في سي باش نلقاو اي. دونك ها هي. دونك نحسبوا الاشتقاق ديال هذا اس تي على دي دو تي زيرو. الوغ الاشتقاق ديال هذا سي سامبلومون هو الاشتقاق ديال او زيرو. دونك الاشتقاق ديال هذا كيساوي لنا او. دونك طو غتنزل طو فوا اكسبونونسيال ناقص تي على طو. صافي. الاشتقاق راه سامبل، سيروا راجعوا تقراو في المات بالنسبه اكسبونونسيال بلا ما نعرف شرحنا في الحصص الفايتين باش ما نطولوش في الفيديو. دونك الاشتقاق ديال هذا كامل هو هذا. صافي. طو شحال كتساوي؟ طو كتساوي ار. صافي. حنا بغينا اي، يعني غنضربوا هذا فاش غنضربوه في السي، وهذا غنضربوه فاش في السي. دونك السي مع السي تمشي. دونك هنايا تبقى لنا سي اي هادي راه اي، ياك سي في دي دو اس على دي دو تي راه هي اي كتساوي لنا او على ار اكسبونونسيال ناقص تي على طو. صافي. وهذه هي السوليسيون. هاهي السوليسيون ديالها. دونك في اللحظه هنايا شوف الشكل كي يدير، شوف الشكل ديال اي، شوف الشكل ديال اي كيخالف بالنسبه لاشارج، كيخالف. شو كيدير؟ نازل. عندنا تما التصاعدي، هذه التصاعدي، هذه التنازلي تنازلي. دونك لو ماكسيموم هنايا شكون هو او على ار. هذه كنسميوها اي زيرو. اي زيرو ولا اي ماكس. صافي باش ما تكلفوش اي زيرو ولا اي ماكس. سي بيان. في اللحظه تي كتساوي لنا صفر، الا جينا نشوفوا هذه كتساوي صفر كتساوي لنا يعني اي كتساوي لنا او على ار. هذه كنسميوها اي زيرو، يعني في اللحظه تي كتساوي او على ار، يعني في اللحظه زيرو كتكون هنا، وفي اللحظه تي كتمشي لانفيني هنايا بلس لانفيني كتعطيك بلس لانفيني موان لانفيني يعطيك صفر. دونك صفر في هذا هي صفر، يعني ان اي كتساوي لنا صفر، يعني في لانفيني كتمشي لنا صفر، كتمشي كتقرب صفر. صافي. علاش الشكل مرسوم على هذه الطريقه هذه؟ طو الى تنازلي طو راه باينه، طو راه هي هذه مماس، ولا كنديرو اسقاط هنا ما كنضربوش في 0.63 راه كنضربو في 0.37 على ار اللي عندنا هنا.
صافي باش انكم تكونوا ضابطين المسائل ديالكم. الوغ نشوفوا اخر حاجه الوغ اخر حاجه وهي ليكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون دو او ار سي سامبلومون. كما قلنا لا ميثود بالنسبه للاولى والجوجه كنديروا اول حاجه الاشتقاق ديال هذا دي دو تي بلس الاشتقاق ديال دي دو تي بلس الاشتقاق ديال اف سي ان كونستانت ايكال زيرو. سي بيان. الوغ دونك الفكره اللي عندنا او ار ها هي عندنا ساهله، دي دو ار ها هي عندنا. دونك علاش كنقلبوا على او ار؟ دونك خصنا هاد دي دو او سي على دي دو تي نلقاوها اون فونكسيون دو او ار. كنديرو دونك غنبداو بلا لوا دو اوم. لا لوا دو اوم. دونك لا لوا دو اوم اش كتقولنا؟ لا لوا دو اوم كتقولنا ان او ار كتساوي لنا ار اي ياك افيك اي شحال كيساوي لنا اي؟ كيساوي لنا 6 دي دو او سي على دي دو تي. سي بيان. بلاصه هاد ار بلاصيوها هنا، يعني انا عطينا او ار شحال كتساوي لنا ار سي دي دو او سي على دي دو تي. حنا اش بغينا؟ بغينا دي دو سي على دي دو ديال او ار. دونك غادي نلقاو دي دو او سي على دي دو تي شحال كتساوي لنا؟ هاد ار سي نهبطوها لهنا، تعطينا واحد على ار سي لان كتضرب تجي لهنا تولي قسمه فوا او ار. حنا لقيناها، او سي اون فونكسيون دو ار. نعوضوها هنايا. دونك ليك بلاصه هادي نعوضوها هادي تعطينا واحد على ار سي او سي بلس دي دو او ار بوان على دي دو تي كتساوي لنا صفر. حنا لقينا ايكواسيون ديفيرونسييل اون فونكسيون او ار. دونك سي بيان. الوغ اش كنلاحظوا؟ الا جينا نشوفوا السوليسيون، دابا نشوفوا السوليسيون. هنايا هاد الغرفه نحتاجوها، كنحتاجو ان دي دو او سي على دي دو تي شحال كتساوي؟ واحد على ار سي فوا او ار. صافي. يعني حنا الا بغينا او ار غنضربو هادي هنايا. دونك نجيو لهنايا نحيو هادشي ونعاودو. اشنو قلنا؟ قلنا ان او سي سوليسيون الحل ديال او سي اش كيساوي لنا؟ او عامل على واحد ناقص اكسبونسيال ناقص تي على سي. حنا بعدا خاصنا نلقاو او ار شحال كتساوي، يعني خاصنا نلقاو فونكسيون دو او سي. كنعرفوا ان او ار كتساوي لنا ار في اي. دونك و اي شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 6 دي دو او سي على دي دو تي شي راه قلنا. دونك نربلاصيو هنا تعطينا سي دي دو او سي على دي دو تي. صافي. يعني غادي نحسبوا الاشتقاق ونضربوه في اف سي يعطينا او. دونك نحسبوا الاشتقاق هذا نجيو لهنا نحسبوا الاشتقاق ديالي دي دو او سي على دي دو تي شحال كيساوي لنا؟ الاشتقاق ديال هذا شحال يعطينا؟ يعطينا او على طو فوا اكسبونونسيال ناقص تي على طو. صافي. لان الا نشرطينا الاشتقاق ديال او صفر الاشتقاق ديال هذا تعطيك او فوا اكسبونونسيال، هذا تبقى هذه تعطيك الناقص مع الناقص زائد دونك على واحد على طو. دونك سي بيان. يعني تعطينا او على طو اكسبونونسيال ناقص تي على طو. صافي. شي راه شرحنا كيفاش كنحسبوا الاشتقاق بالنسبه للدرس ديال ايكواسيون ديفرونسييل اون فونكسيون دو او سي في الحصص الفايته. دونك سي بيان باش ما نطولوش. دونك حنا بغينا او ار غنضربو في ار سي. هاد الطو شحال كتساوي بعدا؟ الطو كتساوي لنا ار سي، يعني غادي نضربوها في ار سي. ار سي هو دي دو او سي على دي دو تي شحال كتساوي لنا؟ هنا ضربنا في ار سي نضربو هنا في ار سي. عرفنا ار سي هو او عامل ار سي اكسبونونسيال ناقص تي على طو. هاد ار سي تمشي مع ار سي غتبقى لنا هادي. شكون هي هادي؟ هادي هي هادي. دونك غتبقى لنا او ار. دونك هادي راه بلاصيوها ب او ار لان قلنا هادي ار على سي دي دو دي دو سي على دي تي كتساوي لنا او ار كتساوي لنا او اكسبونونسيال ناقص تي على طو. سي بيان. حنا لقينا السوليسيون ديالنا بكل سهوله. الوغ باش نرسمو سي سامبلومون كيما كنلاحظوا هنا كتكون عندنا لو ماكس هنا او ار ماكس. شكون هي؟ هي او. ها هي او ار ماكس هي او. صافي. علاش في اللحظه تي نديرو في اللحظه تي كتساوي صفر؟ صرا تعطينا
دونك غتعطينا او ار شحال كتساوي، يعني تنعوضوها بصفر، صافي اكسبونونسيال صفر شحال هي او. صافي هنا اكس نعوضو تي بصفر، صفر على طو هي صفر، اكسبونونسيال صفر هي واحد، غتبقى لنا او. دونك ها في الصفر غتعطينا تبدا من هنايا، وفي تي كتمشي بلوس لانفيني، غادي نلقاو ان او ار كيساوي لنا صفر. علاش؟ لان في هذا في لانفيني ديك لانفيني، لانفيني في او، لانفيني هنايا بلوس لانفيني تعطيك اكسبونونسيال موان لانفيني، موان لانفيني اكسبونونسيال موان لانفيني كتعطيك صفر، صفر في او صفر، يعني او ار كتساوي لنا صفر. يعني غادي يكون هكا، وفي لانفيني ماشي للصفر، دونك ماشي للصفر. باش نرسمو الطو شي سامبلومون الماس، ولا اننا كنخدم الماس هي طو، ولا اننا كنجيو لهنايا لهاد البوان هادي كتعطينا 0.37 او، كنضربوها في او كنديرو اسقاط هنا، طق ها هي طو. دونك ولا بالفولاسيون ديال طو كتساوي لنا ار سي، نعوضو ار سي بالقيمة ديالو. سي بيان. دونك هادو خاصكم نضابطيهم مزيان. عندك أربعة الإيكواسيون، ما عندك فين يخرج لك البروف. هادو كيتحطو في الموحد 100%، وحدة فيهم غتحط. Donc l'équation différentielle en fonction de C, équation différentielle en fonction de Q, équation différentielle en fonction de I, équation différentielle en fonction de ER. Alors نتمنى نحطموا فقط الدراسة ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبة ل FC بالنسبة